आज हम कुरान मजीद की तिलावत करेंगे रुकुल नंबर 10 और आयत नंबर 11 की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना लनंसुरुना वल्लज़ीना आमनु फ़ी हयातिद दुनिया व यौमा यक़ूमुल अशहाद। यौमा ला यनफ़उ ज़ालिमीना मअज़िरतुहुम वलहुमुल लअनतु वलहुम सुऊअुद दार। वलक़द आतैना मूसल हुदा وأرسلنا بإسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحسب ربك بالعشي والإكبار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان آياتهم إن في صدورهم إلا كبر وهم ببصير فاستعجز بالله إنه هو السميع البصير. لا خلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكبر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء وقيل ما تذكرون. إن الساعة لآية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم خالدين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو وأنا تؤفكون. كذلك يؤفك الذين قالوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بماء وصوركم وأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. كذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي القيوم لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد للذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذين خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم في ثم لتبلغوا أشهدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من القبل والتي يبلغ أجل مسمى ولعلكم تهلكون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أن يصرفون الذين كذبوا للكتاب وما أرسلنا به أرسلنا فسوف
فيعلمون إذا الأغلال في أعناقهم والأغلال يسحبون في الحميم ثم لا يسجرون ثم في قال لهم أيما نعم كنتم تشكرون من دون الله وقالوا صلى عنا بل لم نكن نأخذ من قبل شيئا كذلك يذل الله الكافرين ذلك بما كنتم تراءون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تحمرون ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها وبئس مثوى المتكبرين فاصبر إن وعد الله حق فأما نرينك وبعد الذي نعيدهم ونتوفينك فإلينا يرجعون ولقد أرسلنا رسولا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما قال الرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله وإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولا تبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات لله تذكرون أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وأثارا في الأرض فما أغنى عنهم كانوا يكسبون فلما جاءتهم رسولهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلما يكفوا بؤهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنت لله التي قد قالت في عباد وخسير هما للكافرون